السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان جميعا، تحية جميع المواليع. كما كتشوفوا معنا الإخوان، حنا كنتواجدوا عند البطل يوسف حمور الإخوان، بطل الجمعية الجديدية. جينا اليوم الإخوان باش تولعوا معاه في السباق ديال تغازوت، أول سباق لعصبة الدكالة، أول سباق في نصف الطويل والجمعية الجديدية. بالنسبة للبطل حمور كيلعب في الجمعية الجديدية. جينا اليوم الاخوان باش تولعوا معاه ونشوفوا الحميمات ان شاء الله اللي غيجيو من تغازوت، ونحضروا ال déclaration ونولعوكم معنا الاخوان. بالنسبة للحمام راه طلق مع 27 دقيقة من تغازوت، راه بدا ال déclaration تقريبا مع واحد شي 30 دقيقة دابا باش بدا ال déclaration في الوالدية وفي الجمعة. بالنسبة لعصبه الدكاله الاخوان راه لاعبين معنا الدراري ديال الجمعة، الوالدية، سيدي بنور، ولاد فرج، تبارك الله عصبه الدكاله. العدد ديال الحمام الاخوان تقريبا كاين واحد 5000 وشي 400 حمامه تقريبا. بالنسبة للمسافه راه 300 وشي حاجة. نتمنوا التوفيق للبطل حمور في هذا السباق ديال اليوم، اول سباق في نصف الطويل تغازوت. نتمنوا ليه التوفيق الاخوان. كنا تولعنا معاه في مطيلقه ديال ال vitesse، تبارك الله تفرج اللهم يسر. وكما كتشوفوا معنا السجنه ديالو تبارك الله، هذا حي السلامة الاخوان. نتمنوا التوفيق للبطل حمور، نتمنوا ليه شي déclaration اليوم تكون زوينة. راه كاينه الشرقية شوية اليوم، كاع الجمعيات طالقين اليوم. نتمنوا التوفيق. غنخليكم الاخوان مع الفيديو ديال الطلقة، شوفوا الحميمات كيفاش خرجوا، ومن بعد ان شاء الله نعاودوا نرجعوا نكملوا الفيديو ديالنا. السلام عليكم الاخوان. سباق تغازوت من تنظيم عصبة الدكالة 2023. فكيف ما كتشوفوا معنا الاخوان، العدد الاجمالي 5340 حمامة. كتلاحظوا معنا الاخوان هيا point lâcher. هما les coordonnées 28 دقيقة القديمة، يعني 27 دقيقة جديدة دابا الحالية. الله يسخر الاخوان. يلا الاخوان، 1 2 3، الله يسخر الاخوان، اللهم بارك، ما شاء الله. الله يسخر كاع المنخرطين في العصبة الدكالة في هذا العرس الرياضي. الله يسخر الاخوان، ما شاء الله. الله يسخر. الله يسخر الاخوان. كما شفتوا معنا الاخوان فيديو ديال الطلقة، شفتوا الحميمات كيفاش خرجوا تبارك الله، اللهم بارك. وبالنسبة للدراري ديال الغضبان الاخوان راه ديكلاراو دابا تقريبا مع 12 قد ديكلاراو الدراري ديال الغضبان، كاينين تقريبا واحد 2 حمامات في الغضبان. نتمنوا الاخ حمور ان شاء الله تبان عنده شي حمامه في هذه اللحظة. كما كتسمعوا الريح كاينه الشرقية الاخوان، كما كتسمعوا كاينه الشرقية. نتمنوا التوفيق للبطل حمور الاخوان في الطلقة ديال اليوم، يبانوا عندهم شي حميمات ان شاء الله ويكون من الاوائل. المهم الاخوان الحمام بان في الغضبان مع 12 تقريبا، واحد 12 دقيقة. نتمناو تكون شي حاجة عند البطل حمور في هاد اللحظة الاخوان، اللهم يسر. اذا الاخوان في هذه اللحظة البطل منور ديكلارا مولاي عبد الله، نتمنوا التوفيق للبطل حمور. اذا الحمام جاي داخل تقريبا الجديدة. بدات déclaration في الغضبان في مولاي عبد الله، اول اعلان عند البطل منور. نتمناو شي حمامات، راه سمعنا شي حمامات جايين داخلين جديده، نتمناو تكون شي حاجة ديال البطل حمور، نتمناو تكون شي حمامه الاخوان، اللهم يسر. سمعنا في ال groupe قال لك شي 7 حمامات جايين داخلين جديده، نتمناو تكون شي وحده الاخوان، تكون جاية عند البطل حمور. كما كتشوفوا الاخوة راه كاينه الشرقية تبارك الله، نتمناو تكون شي حمامه في هذه اللحظة. سمعنا ال déclaration في مولاي عبد الله عند البطل المنور، وتحية للبطل المنور، اللهم بارك الاخوان. déclara نتمناو تبان شي حمامه عند البطل حمور في هذه اللحظة. البطل حمور كيراقب، هو البطل حمزة. الاجواء هنايا باقا ما دازت شي حمام من هنا. اول اعلان الاخوان عند البطل حمور، حمامه الاولى، هي تبارك الله، الحمامة الاولى الاخوان، وخلعوا جوج، هاي غندور الاخوان، جات مخلوعه. الحمامة الاولى تبارك الله تبارك الله، اللهم بارك. من الاولى الاخوان عند البطل حمور. من الاولى الاخوان، نتمنوا ان شاء الله تبان شي حمامه اخرى. يلا بدات déclaration الاخوان دابا جديدة، بطل حمور عنده حميمه تبارك الله، من الاوائل ان شاء الله. ثانية الاخوان، هي الله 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 الله، الحمامة الثانية تبارك الله، من سبوتنيكا طيط. الحمامة الثانية الاخوان، اللهم بارك تبارك الله. الثالثة الاخوان، هاي الحمامة الثالثة كدور تبارك الله، اللهم بارك. هاي الحمامة الثالثة، تبارك الله. الحمامة الثالثة عند البطل حموري الاخوان في هذا السباق ديال التغازوت. سباق الاخوان سباق صعب شوية، كاينه الشرقية على ما اظن، الحمامة الرابعة ها هي الفوق، لا ثلاثة الحمامات الاخوان اللي كاينين دابا تبارك الله، اللهم يسر. الحمامة الرابعة الاخوان، الحمامة الرابعة طليقه شوية قاصحة الاخوان، راه كيتلاحوا عير حميمه حميمه حميمه. ها هي الحمامة الرابعة تبارك الله. نتوما عارفين المنطلق ديال ال demi-fond، وبالنسبة لتغازوت 320 والشرقية تبارك الله، اللهم بارك. déclarat الحمامة الرابعة، اللهم بارك. نتمنوا ان شاء الله الحميمات الاخرين يجيو على خير وبخير. الحمامة الخامسة الاخوان، ها هي الحمامة الخامسة. جاب لي هاد الحمامة في الطلقة اللي فاتت، الحمامة الخامسة الاخوان، تبارك الله اللهم تبارك الله اللهم بارك. الحمامة الخامسة الاخوان. لحظة الاخوان، كما شفتوا ها هي ناضت الحمامة السابع الثامنة، هادي الحمامة التاسعة هي جات التاسعة، تبارك الله. لا الحميمات بداو كيدخلوا، الله اكبر.